شو يعني لك الاشتياق؟ انت ماذيني بعد تسأل عليش؟ منين هاي جروحك ومن صوباك؟ انت ما تدري قمت يومي يموت من شفت غيره على الحاضر خذاك. الله.